حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله رب تكونوا الف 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 خير. الفيديو هذا مليان فيروسات. لا تنسوا تخلوا كمامات. الفيديو هذا راح احكي بيه شوية عن الفيروس اللي دا ينتشر بالعالم اللي اسمه كورونا. اكيد سامعين عنه مليون بالمية، والخوف والرعب اللي دا يصير بالناس من يسمعون بيه. طبعا هو فيروس كلش عادي ومن زمان موجود، لكن كل مرة يتطور ويصير فيروس جديد، يصير السلالة مالته تتغير، يحب التغيير. فبالنسبة لي أنا قاعدة أشوف بالإعلام إنه قاموا يصوروا لنا صورة إنه هذا الفيروس مميت وده يموت ناس بس، لكن للأسف شديد يعني الصورة مو صحيحة. أكو ناس طبعا صار بها كورونا وبعدين صارت مستقرة الوضعية مالتهم وطلعوا من المستشفى وعادي حياتهم عادية، يعني مو لهالدرجة إنه هو مميت. يعني هم التلفزيون أو الإعلام قام يصورنا بس الناس اللي قامت تموت، الأعداد تزيد الأعداد تزيد الأعداد تزيد، لكن نفس الوقت أكو ناس صاير حياتهم يعني كلش عادية وخلصوا من المرض وماكو أي شي يعني هو شنو السبب من هذا النوع من الإعلام؟ ما أدري، أني الله أعلم. لكن بالنسبة لي أنا مو بروفيسورة ولا دكتورة أجي أنطيكم نصايح وشنو اللي تقدرون تسووه وأنطي معلومات لا، أنا مجرد واحدة أعرف الخياطة وأحب التصميم وهاي الشغلات فنون، وما لي علاقة بهاي الشغلات نهائيا بالفيروسات. لكن شفت بالصدفة فيديو بالعراق اللي قام الصيدليات قامت تزود سعر الكمامات. اوكي ليش؟ يعني انت تريد تربح من فيروس؟ يعني انت قمت تستغل العالم، تستغل الموقف، تستغل الخوف الناس حتى تبيع ب4000 5000 كمامة. يعني وين الضماير؟ وين ضميرك انت يا ابو الصيدلية حتى تبيع هيك شغلات هي اصلا بلاش لازم تنطيها، مو تنطيها ب5000 6000. المهم طبعا كلش تعصبت من شفت الفيديو، فقررت اليوم اعلمكم اسوي فيديو هذا واعلمكم شلون تقدرون تسوون كمامات بالبيت بدون اي شيء. يعني اذا عندكم وحده خياطه بالبيت تقدر تسوي بكميات كلش هوايه، لان الخياطه والتصميم مال الكمامات كلش سهل كلش بسيط، ما يحتاج وقت 5 دقائق. ف حبيت اليوم اشرح لكم. شوفوا طبعا انا راح اعطيكم 3 قياسات، اللي هي قياس للاطفال او اللي هم عدد اشهر، وصغار اللي فوق ال4 سنوات، وهم من الكبار. طبعا انا كتبت فوق ال15 سنة، لكن حسب نمو يعني الطفل يقدر مثلا من 10 سنوات من 12 سنة حسب يعني. فاليوم راح اعلمكم شلون تقدرون تسوون الكمامات هاي بدون ما تروحون تشترون من الناس اللي هم بدون ضمير. فأتمنى انه اي واحد يشوف هذا الفيديو حتى لو ما يقدر يخيط، بس على الأقل إنه ينشر الطريقة. يمكن أكو خياطين يقدرون يخيطون ويوزعون ببلاش. طبعا هي مو إنه تخلي كمامة مليون بالمية ما راح يصير بيه فيروس، لا ماكو شي. طبعا نسبة كلش هواية إنه يدخل فيروس من الفتحات اللي هي من فوق أو من جوانب، لكن من باب الوقاية تخلي كمامات. طبعا أنا سويت هاي الكمامة وكلش سهلة، شوفوا كلش بسيطة. وطبعا في عنا احنا البشر عندنا مشكلة الخشم، خاصة العراقيين خشمنا شوي كبير، فنخلي الكمامة يصير في فتحات. يفضل انه تخلون نظارة حتى تنسد هاي الفتحات. طبعا اني ما كنت اريد استغل اي شيء، وهذا الفيديو مو استغلال، لا بالعكس، لكن من شفت الفيديو اللي قام الصيدليات تستغل الموقف، فقررت اني اسوي الكمامات هاي مثل مو قاعدين تشوفون، وكلش سهلة وما يحتاج وقت مثل ما قلت. فحتى لو شخص واحد استفاد من هذا الفيديو يعني راح اكون كلش فرحانة وسعيدة. يلا خلينا نسوي احلى كمامات
بدل ما نشتري من الصيدليات اللي هم بدون ضمير. طبعا نجيب ورقة وقلم نكتب القياسات. أنا راح أعطيكم قياسات لثلاث فئات عمرية مختلفة طبعا. وراح أسوي أو راح أرسم ثلاث خطوط العرض وثلاث خطوط الطول بهذا الشكل. الخطوط هاي مال الصغار وهذولا مال الأطفال أصغر واحد. طبعا أول خطين اللي هم هذا، طبعا هذا هو الطول وهذا العرض، وأول واحد هو للكبار والثاني للصغار والثالث للأطفال. طبعا أنا راح أكتب لكم للكبار اللي هم فوق 15 أو أصغر فوق 9 سنوات 10 سنوات، والثاني خط اللي هو الصغار، والثالث خط اللي هو للأطفال. طبعا أنا كتبت 15 للكبار 15 سنتيمتر، لكن حسب نمو الشخص يقدر يستخدمها من 13 من 10 سنوات حسب. أما للأطفال اللي هم فوق 4 سنوات وللأطفال اللي هم شهور. وهسا نكتب الطول مع الكمامة الكبار هي 15 سنتيمتر والعرض هو 20 سنتيمتر. وبهذا الشكل احنا نكون عرفنا القياسات مع الكبار. نجي للصغار. الطول 14 سنتيمتر، أما بالنسبة للعرض فهو 18 سنتيمتر أو 16 سنتيمتر. هم اثنيناتهم تقريبا نفس الشي، يعني ما يختلفون هواي، بس أنا سويتهم على 18. أما بالنسبة للأطفال اللي هم شهور، طبعا الطول هو 11 سنتيمتر والعرض هو 9 سنتيمترات. وبهذا الشكل احنا نكون عرفنا القياسات مالتهم. نجي نطبقها على القماش. طبعا تتذكرون هاي الأقمشة اللي طلعت لي بالبوكس الثاني؟ طبعا راح يطلع لكم آي فوق، كلش حلوين وهم قطن، فأنا استخدمتهم. ونجيب اللفاف اللي موجود بالصيدليات. طبعا كلش ناعم كلش حلو، حتى الأطفال ما يضوجون منه، فأنصح بيه صراحة. راح استخدمه كبطانة. هسه نجيب القماش ونحدد القياسات عليه. أول واحد طبعا اللي هما للكبار، نجي نحدد الطول هو 15 سنتيمتر، فاني راح احدد لي 15 ونرسم خط صغير. أما العرض فهو 20 سنتيمتر ونرسم خط. وبهذا الشكل احنا نكون حددنا أول واحد. أما الثاني واحد فهما للصغار، 16 أو 18 ب14. الطول طبعا 14 والعرض مثل ما قلت أنا فضلت إنه يكون طبعا اخترت 18 لكن بعدين بدلتها صارت 16. وبهذا الشكل نجي للثالث. الثالث الأطفال، الطول والعرض نحددهم على القماش، والقماش كلش حلو كلش ناعم، فاني كلش عجبني. وبهذا الشكل الطول هو 11 والعرض 9. نرسم خط ونحدده بعدين قص القماش. طريقة كلش سهلة وبسيطة وما يحتاج تدفعوا 5000 6000 على مود قطعة قماش. وبهذا الشكل هاي أول واحدة، ونجي للثاني وبعدين الثالثة. وهسه راح نجيب اللفاف مالتنا ونخلي القماش عليه ونقصهم نفس الطريقة أو بنفس الحجم مع القماش، حتى يصير مثل بطانة وهو كلش ناعم. ف نقصهم ثلاثتهم نفس الشي. هاي أول واحدة.
وهاي اول واحدة والثانية وهاي الثالثة. أنا قصيتهم. هسا نجي نعرفكم. نجيب اللاستيك همينة وحتى نخليه على الجوانب، ونعرفكم هسا اللاستيك او الطول اللاستيك. طبعا اي لاستيك ماكو فرق، المهم هو لاستيك. ونجي للكبار. طبعا اني حددت 19 سنتيمتر، لكن بعدين صغرتها شوي فصارت 17 سنتيمتر، لكن 19 سنتيمتر كلش زينة للرجال خاصة. الثاني اللي هما صغار بالعمر، اني حدد 14. طبعا احتاج كل واحدة منهم 2 لكل كمامة، لاستيكين مو لاستيك واحد. اما بالنسبة اللي هما اصغر واحد اشهر، فاني حددت 12 سنتيمتر او 11، ماكو فرق هواي. هذولا هما القياسات مال اللاستيك. نجي على الطريقة كلش سهلة وبسيطة وما يحتاج وقت. نخيط الجوانب بهذا الشكل. أنا خيطتهم. طبعا هاي كانت البطانة. هسا يجي أقلب القماش وبهذا الشكل. طبعا الخيط أو الخياطة أني خيطتهم مثل ما قلت البطانة، فمن أقلبهم ما راح يبين إنه أني أصلا خيطتهم بهذا الشكل. فالخياطة صارت من جوا وكلش مرتبة. طبعا هي تحتاج كوي، بس كل شي عندي سريع سريع سريع. فلاستيك راح نخليه واحد بالجانب الأيمن والثاني على الأيسر، ونجي نطوي القماش شوية مو هواي بهذا الشكل. همنا نطوي اللفاف اللي جوا، وبعدين نخيطهم، نطويهم بهذا الشكل ونخلي اللاستيك جوا. شوفوا، ونخلي اللاستيك جوا ونخيط هذا الخط، الجانب الأول والجانب الثاني نفس الشي. شفتوا شلون؟ هاي أول واحدة. وهم راح نجي للجانب الثاني هم نفس الخطوات. نطوي القماش ونخلي اللاستيك، أو اللي يحب يخلي الدبابيس يكون أسهل طبعا. طبعا اللي يسوي بكميات كلش هواية فما يحتاج أصلا يطويهم، رأسا يخيطهم وخلاص. ونخلي الدبوس الثاني. وهسا نجيب اللاستيك ونخليه على الجوانب ونخيط. وبهذا الشكل احنا نكون سوينا جزء من الكمامة. نجي للجزء اللي هو اللي نطويهم او الشكل مالتهم شلون يبينون. اول شي يعني طويتهم. هاي مال اصغر فيها اللي هم الاطفال، فما يحتاج انه نسوي بيهم اتكيد وما اعرف شنو. فرأسا نخيط بهذا الشكل، نخيطهم ونطويهم مرة واحدة. أنا حبيت إنه أطويهم مرة واحدة، لكن تقدرون انتو أكثر من مرة أو تسوون موديلات، بس ما يحتاج إنه هي كمامة شنو نسويها موديلات. بهذا الشكل تقدرون تسووهم طبقتين مو طبقة واحدة. شوفوا، ونخيط الجوانب فيطلع لي طبقتين مو طبقة واحدة. طبعا أنا للكبار والصغار بالعمر سويتهم طبقتين، لكن هذولا الفئة مال الصغار ما يحتاج انه نسويهم طبقتين او 3 طبقات، لا نخليهم طبقة واحدة احسن واسهل بهذا الشكل. بس اني ما حبيت مثل ما قلت، فراح شيل الدبابيس ونخيطهم بطبقة واحدة بس بهذا الشكل. وشلون نجي نخيطهم؟ طبعا مثل مو قاعدين تشوفون، نخلي القماش فوق الثاني من الطرفين ونخيط الجهة اليمنى والجهة اليسرى بس. وبهذا الشكل احنا نكون سوينا كمامات ل3 فئات عمرية. ولا تنسوا تستنوني بالفيديو الجاي. سلام.